فضيلة الشيخ عزير محمود الأزهري من علماء الأزهر الشريف ومن علماء باكستان. أيها السادة، أرى أني في مكان عظيم يعظم العلم، وما أجمل أن أجد نفسي بين أهل العلم والعلماء. أيها السادة، إن الأزهر الشريف صرح شامخ وعريق الذي ضمنا واحتوانا، فعشنا فيه أجمل أيام عمرنا، وتعلمنا على أيدي علماء الأزهر الشريف الأوفياء، فهم أصحاب الفضل على العالم الإسلامي، لأن الأزهر الشريف هو المؤسسة العلمية الكبرى التي تجمع بين الأصالة والمعاصرة وتنشر الوسطية والاعتدال. لقد سعدنا بحضور فضيلة الشيخ سعادة عامرة، فهو أضاء حفلنا اليوم وشاركنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والآن يسعدنا أن يمن علينا بتشريف آذاننا وإضوائنا من فيض علمه الواسع المجيد، فليتفضل مشكورا. صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جل وجل وتقدس عن مثل وشبه كله، ويراه المؤمنون في الجنة إذا تجلى، وأسبغ على أوليائه نعما عظمى، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم عربا وعجما، وأرجعهم علما وعقلا، وأوفرهم حلما وكرما، وفتح به صلى الله عليه وسلم وفتح به عيونا عميا وقلوبا غلفا، وصلى الله عليه وسلم صلاة تنمو وتنمى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فيا أحباب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، أولا أشكر الله الحليم الكريم، أشكر الله رب العرش العظيم على هذا الفضل الجليل، على هذا الكرم العظيم، أنه جمعنا على حب الحبيب الكريم عليه الصلاة والتسليم. والله العظيم أنا أقول أمامكم بصراحة، هذا فضل الله سبحانه وتعالى، أنه جمعنا على الحب الحبيب المصطفى عليه الصلاة. صلوا على الحبيب. لماذا أنا قلت هذا فضل الله؟ لماذا أنا قلت؟ والله يعني أنا أدعوكم إلى التفكر والتدبر والتأمل. تفكروا. يعني كثير من الناس بيعرفوا اليوم احتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، كثير من الناس، لكن بعضهم يتسوقون. هكذا؟ ليس هكذا؟ بعضهم يتسوقون إيه؟ يتسوقون في الأسواق، يتجولون في الشوارع، هم بيعرفون اليوم يعني احتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، لكنهم يتسوقون ويتجولون في الشوارع. بعض الناس ينظرون إيه؟ ينظرون الأفلام المدمرة الأخلاق، والله بينظرون. بعض الناس يلعبون، يعني هم بيعرفوا. الآن أنا أدعو بالتفكر، تدبر، كيف فضل الله عليكم وعلينا. الله
كثير من الناس يعرفون اليوم احتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن بعض الناس بيتسوقون، بعض الناس بينزرون، بعض الناس بيلعبون. أليس فضل الله أنكم تسمعون وتتسوقون؟ تتسوقون بحلاوة ذكر الحبيب، تتسوقون بحلاوة ذكر الحبيب عليه الصلاة والسلام. والله العظيم هذا اجتماعنا اليوم لأجل حب الحبيب عليه الصلاة والسلام. وأنا أقول بالتيقن وبالجزم وباليقين والله العظيم كما اجتمعنا اليوم لأجل حب الحبيب، إن شاء الله الله سبحانه وتعالى يجمعنا في يوم الدين مع الحبيب الكريم المصطفى. الله تبارك وتعالى. هل نسيتم ذلك الحديث الشريف حينما جاء الصحابي الجليل إلى حضرة الحبيب عليه الصلاة والسلام أظهر حبه وماذا أجاب الحبيب المصطفى؟ هل نسيتم؟ أنا أزعجكم يا حبيب، استنى شوية يا حبيب. أنا أزعجكم يا حبيب. حينما جاء الصحابي الجليل إلى حضرة الحبيب عليه الصلاة والسلام قال يا رسول الله عليه الصلاة والسلام متى الساعة؟ يعني متى تكون ساعة؟ متى يأتي يوم القيامة يا رسول الله؟ ماذا أجاب الحبيب؟ أجاب الحبيب عليه الصلاة والسلام قال الحبيب يا صحابي ما أعددت له؟ الله أكبر، ما أعددت له؟ لأنكم تعرفون ما شاء الله أنتم طلاب الأزهر الشريف حينما يأتي الامتحان زي واحد يذهب إلى الدكتور إلى المشرف إلى الأستاذ بيسأل يا سيدي متى يأتي الامتحان؟ الأستاذ جيد، هل أنت جاهز؟ مستعد؟ استعدت؟ أعددت أم لا؟ هكذا. أنكم تعرفون القيام أو القيام امتحان عظيم، وليس يقال في العرب عند الامتحان الإنسان يكرم أو يهان. بهذا السبب النبي صلى الله عليه وسلم سأل من الصحابة يا حبيبي ما أعددت له؟ ما أعددت له؟ هل أنت صمت؟ هل أنت صليت؟ هل أنت أديت الزكاة؟ أديت حقوق الله وحقوق العباد؟ أديت فعلت كما أنا أمرت؟ كما أنا قلت؟ هل أنت فعلت؟ الله أكبر. أنا أسمع جواب الصحابة سبحان الله. ماذا قال الصحابة؟ قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة. يعني مش جاهز، لست جاهزا يا حبيبي. ما أعددت لها، الله أكبر، اسمعوا وضعوا والله العظيم، ما أعددت لها من كثير صلاة وصيام ولا صدقة. وفي رواية أخرى ما أعددت لها من كثير عمل يا رسول الله. ما أعددت لها، يعني مش جاهز والله العظيم للامتحان، لكني شيء واحد عندي موجود يا رسول الله، إني أحب الله ورسوله. يحب الله ورسوله. ماذا أجاب الحبيب؟ لم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الشرك بدعة خطأ فكر خاطئ، لا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال المرء مع من أحب، وفي رواية أنت مع من أحببت. إيه معنى إذا أنت تحب محمدا محمد ويدخل الجنة معك إن شاء الله. يعني أن محمد لن يدخل، الله لا يدخل ولن يدخل بدونك يا حبيبي ويا صحابي. الله أكبر. هناك والله العظيم هنا النكتتان رائعتان التي أنا أبين أمامكم بالوضع، يعني ضروري جدا. أنا بعرف والله العظيم الوقت قليل، لكن دي نكتتان مهمة جدا والله. واحد شيء، بعض الناس يعني يشرحون بهذا الحديث بطريقة خاطئة. حينما هم يشرحون هذا الحديث كما أنا ذكرت أمامكم، هم بيستنبطون المسألة من هذا الحديث. شوف يعني يغلون في الحب، وهم يقول شوف الصحابي قال إيه؟ ما أعددت من كثير الصلاة ولا صيام ولا زكاة. بهذا السبب والله العظيم لا داعي لصلاة ولا زكاة ولا صيام، بس الحب فقط يكفي.
النبي يكفي. بعض الناس يقولون والله العظيم وهم يدعون إحنا من أحزاب الصوفية، من طائفة الصوفية، لكن والله العظيم اسمعوا لا علاقة بيننا وبينهم. هؤلاء الناس الذين يقولون هكذا ويزعمون هكذا أي شيء يعني لا داعي للصلاة وللزكاة، يعني لا أهمية لصلاة وزكاة وأعمال الشرعية وأفعال الشرعية، لا بس الحب يكفي، الاحتفال بالمولد يكفي. لا، خاطئ. افهموا جيدا، افهموا الناس مرة أخرى. أنا أدعوكم الدعوة الفكر. كيف يعني الصحابي، يعني الصحابي الجليل ماذا قال؟ ما أعددت لها من تفسير الصلاة ولا صيام ولا زكاة. الصحابي لم يقل هكذا ما صليت يا رسول الله، لم يقل هكذا ما صمت يا رسول الله، ما أديت الزكاة، ما أديت حقوق الله. قال إيه؟ ماذا قال؟ ما أعددت لها من كثير صلاة. شوف من كثير صلاة، من كثير، يعني صليت يا رسول الله، أنا صمت يا حبيب الله، أديت الزكاة، أديت حقوق الله، أديت حقوق العباد، كل شيء مع حضرتك قلت يا ربي الله، يا حبيب الله، يا روح. لكن يا حبيب الله الآن شفت كلامه كيف التطبيق؟ يعني أولا قال هكذا وبعد قال لكني، يعني النتيجة إيه؟ يا رسول الله أنا أديت كل الحاجات، لكني يا رسول الله الآن أنا آتي بناحية ثانية، لكن يا رسول الله أنا لا أعتمد على هذه الأعمال. افهموا جيدا. يعني أن الصحابي لم يقل هكذا أنا ما صليت، ما أديت الزكاة وما عملت الأفعال كما النبي صلى الله عليه وسلم أمر. لا لم يقل. هذه فكرة خاطئة والله. يعني الصحابي هو لا يتبع النبي، كيف ممكن؟ هو لا يصلي، هو لا يؤدي الزكاة، هو لا يصوم، كيف ممكن يا حبيبي؟ طبعا هو فعل كما أمر الحبيب، لكن الآن الناحية الثانية إيه؟ قال يا رسول الله يا حبيب الله ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة، ولكني الله أكبر. أنكم تعرفوا ما شاء الله هم العلماء متى تأتي كلمة لكن بناحية اللغة والنحو. كلمة لكن تأتي للاستدراك. ماشي صح، مفهوم واضح؟ كلام واضح والله. يعني الكلمة لكن تأتي للاستدراك، يعني الوهم التي تقع من كلام سابق، كلمة لكن تدفع تلك الوهم. يعني الفهم ايه وقع من هذه الكلام السابق، وقع الوهم في أذهاننا وفي قلوبنا. يعني نحن نعتمد على الأعمال، نعتمد ايه؟ على الأعمال، لكن الصحابي بيدفع. يا رسول الله عملت كثير، أنا صليت، أنا أديت الزكاة، أنا عملت أعمال الخير كما أنت حضرتك أمرتنا والله العظيم، لكني يا رسول الله أنا لا أعتمد على هذا الأعمال، لا أستند إلى هذه الأعمال. يعني ما يعني هذه الأعمال لا تنجيني من عذاب الله سبحانه وتعالى، هذه الأعمال لا تدخلني إلى الجنة، لكني الله أكبر، لكني الاستدراك لدفع الأمر. لكن يا رسول الله الشيء الذي ينجيني من العذاب، الشيء الذي يدخلني إلى الجنة هي فقط واحد الشيء، حب الله وحب الحبيب المصطفى. فهمتوا الكلام يا أحباب الحبيب المصطفى؟ شيء مفهوم واضح. يعني طبعا الأعمال الخير ضرورية، يعني الصلاة، الزكاة، أفعال الخير وأعمال الخير كل شيء ضروري طبعا، لكن الشيء الذي ينجيني الله أكبر، الشيء الذي يدخلنا إلى جنة النعيم أي شيء؟ قولوا حب الحبيب. قولوا لا تخافوا والله ما تخافش. حب الحبيب عليه الصلاة والسلام.
أحباب الحبيب المصطفى واحتفالنا احتفال بمولد النبي واجتماعنا لأي شيء؟ لغرض دنيوي؟ لغرض البيع والشراء؟ لماذا؟ لأجل حب الحبيب المصطفى، لأجل الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. فهمت يا أحباب الحبيب المصطفى؟ ولذا اليوم نحن نظهر فرحنا وسرورنا أمام حضرة الحبيب عليه الصلاة والسلام. والله سبحانه وتعالى أمرنا بهذا الفرح كما أنكم تعرفون: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الله أكبر. يعني هناك الله سبحانه وتعالى بيأمرنا. ليش أنتم لا تفرحون؟ والله هل هناك فضل أكثر من محمد عليه السلام؟ هل هناك فضل ورحمة أكثر من الحبيب؟ الله. ليش؟ لماذا أنتم لا تفرحون؟ والناس يقول والله العظيم بعض الناس هذه خطأ، الاحتفال ليس صحيح، والله العظيم الاحتفال بمولد النبي بدعة، والله كما أنا قلت بعض الناس يتشددون في تلك، يعني بعض الناس المتساهلين يعني هم لا يذهبون إلى الأعمال، وبعض الناس يتشددون ويتعنفون. وأصلا إحنا أحباب الحبيب المصطفى في الوسط، خير الأمور أوسطها، الوسطية والاعتدال شيء مهم جدا. الله حينما الله سبحانه وتعالى يأمرنا بالفرح وبالسرور، لماذا أنتم لا تفرحون؟ والله هناك نقطة رائعة جدا، يعني أن الله سبحانه وتعالى لم يقيد كما أنكم تعرفون. يعني الله سبحانه وتعالى لم يقل افرحوا بإقام الصلاة فليفرحوا بإقام الصلاة، فليفرحوا بالصيام، فليفرحوا باجتماع هكذا. لا. هل قيد الله سبحانه وتعالى؟ هل قيد الله؟ كلام المطلق، وأنكم تعرفون أحكام ما شاء الله أكثر منه والله العظيم، أحسن. يعني الأحكام المطلق مقيد، عام، خاص، أنتم قرأتم ما شاء الله. حينما الله سبحانه وتعالى لم يقيد، أطلق الكلام: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. طريقة الفرح لم يبين، بس بأي طريقة. أي واحد بيفرح بمولد النبي صلى الله عليه وسلم بإقامة الصلاة يجوز والله. أي واحد بيفرح بالصيام يجوز. أي واحد بيفرح بمولد النبي هكذا بسماع سبل الحبيب عليه الصلاة والسلام يجوز. حينما الله سبحانه وتعالى لا يقيد، لماذا نحن نقيد؟ فهمتم الكلام يا أحباب؟ كلام مظبوط والله. لماذا نحن نقيد حينما الله سبحانه وتعالى لا يقيد؟ يعني الله سبحانه وتعالى أطلق الكلام: افرحوا بمولد المحبوب تنالوا شفاعة المحبوب. فهمتم الكلام يا أحباب؟ والله العظيم الوقت قليل جدا، ولذا نحن نستأذن بهذه الكلمات، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في يوم الدين مع الحبيب المصطفى الكريم كما اليوم احنا اجتمعنا. مع السلامة.